اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله جيتكم بواحد الوصفة، واحد الغريبة بالزنجلان. كتجي رائعة، كتجي زوينة هاد الغريبة هادي. ديك المرة كنت درتها لكم بالفرميسيل بالشيكولات حبيبات، وهاد المرة جبتها لكم بالزنجلان حتى هي كتجي زوينة. يعني اللي كان متواجد عندكم، سواء الشوربة هذيك، عفوا هذيك الشيكولا، ديك الفيرميسيل ديك الرقيقة، حبيبات، او لا كان عندكم يعني هكا الزنجلان مع اللوز مع الكاوكاو مع اللي كان عندكم تقدروا كديروه، حتى هي كتجي رائعه. بغيت نشاركها معكم حتى هي باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي حتى هي، وكتجي لذيذه. بالنسبه للمقادير، كنضيف هنايا واحد 2 كيسان ديال الزيت على حسب الكميه، نقدر نزيد نقدر نقص. عندي هنايا كاس نتاع الزنجلان يكون محمر شويه، خصنا نحمروه، ولا بغيتو تطحنوه تقدروا تطحنوه. انا اكتفيت به هكاك، ما طحنتوش يعني، خليته هكاك باش يبان لي في الاخر. وبالنسبه للدقيق، درت كيلو ديال الدقيق من نوعيه من نوع جيد، وكاس ديال السكر حبيبات. صافي، انا هنايا ضفت كميه كثيره، درت كيلو. نتوما بغيتو تقللوا الكميه تقدروا تقللوا الكميه، انا بغيت نحتفظ بهذه الكميه هذه لاني كنت محتاجاها وكان خصني نديرها. صافي، بغيت حتى هي نشاركها معكم ان شاء الله. هنايا كانت سنيده شي حبيبات كيبقاو لي هكاك، كنت كنحيدهم. صافي، هنايا كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للسكر حبيبات، خص تكون يعني رطبه. سنيده ما خصهاش تكون ديك الحرشه بزاف، بالعكس خصها تكون رطبه. بالنسبه حنايا السنيده عندنا السكر حبيبات، غتاخدو نتاع الميكا. الا كانت نتاع الكاغط كتكون حرشه، ولكن الا خديتو ديال الميكا كتكون احسن. صافي، هنايا من بعد ما صوبتها، وعندي واحد خميره الحلويات. عندي وحده كنضيف خميره الحلويات، كندير وحده نتاع كيس من خميره الحلويات، غير كيس واحد، ما كنديرش جوج. صافي، هي هادي. من بعد ما كنقادها، اللي بغى يضيف فيه الزبده يقدر يضيف الزبده. انا هنايا هذيك اللي درتها لكم درتها الزبده والزيت. هنايا ضفت الزبده بوحدها، ما درتش يعني، ما اكتفيتش بالزيت، اكتفيت هذاك بالزيت عادي. بالنسبه الى كان عندكم شي زيت بحال نقولوا قليتو به اللوز او الكاوكاو او لا، تقدروا حتى هو ديروه. يعني فهمتوا، نقولوا كان عندي متواجد عندي، نقدر حتى هو كنخلط به. ماشي ضروري يعني تلوحوه او لا، بالعكس تقدروا حتى هو طيبوا به، معليش ما كيضرنا ما والو. صافي، هنايا كنخدمها مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. انا غادي نخلطها لان هي اصلا كتخدم بالزيت. الا كان خاصني الزيت كنضيف كميه بكميه، ما كنضيفش يعني بحال نقولوا بحال انا درت هنايا 2 كيسان، نقدر نزيد الكميه ديال الزيت. انا هنايا كتبان لي خاصها على الزيت. خاصكم تخدموها مزيان على هاد الطريقه هذه، ولا كان خاصكم الزيت زيدوها الزيت. صافي، هكا كنخدموها مليح مليح مليح. بالنسبه الا كانت عندكم انا درت هنايا كيلو، بغيتو ديروا نص كيلو 500 غرام، كديروا 500 غرام ديال الدقيق، واحد شاصيه ديال الفاني، وكتضيفوا واحد الكاس ونص ديال الزيت، وكتضيفوا واحد خميره الحلويات. كتضيفوا خميره واحده ديال الحلويات. ان بغيتوها تجيكم مشقه وباينه، ضيفوا وحده. بغيتو تجيوها مشقه بزاف كتضيفوا جوج. انا هنايا درتها يعني ما مزيانه، ما جاتنيش مشقه بزاف، ما جاتنيش عاوتاني كاع ما بايناش، بالعكس جات مزيانه. كنضيف خميره الحلويات وحده. صافي، وكاس ديال بالنسبه لنص كيلو، على حسب الذوق، على حسب الذوق ديالكم. بغيتو تكتفيو بكاس تقدروا ديروا كاس، بغيتو ديروا نص كاس ديروا نص كاس، على حسب نتوما الحلاوه اللي كتبغيو كديروها. انا هنايا جاتني كيف ما كتشوفوا معايا خاصها على الزيت، باقي خاصها على الزيت، يعني مازال ما جمعاتش ليا في يديا مزيان. هذه هي. انا كيف ما قلت لكم هنايا كان عندي الزيت ديال القليان، كنت قليت به شويه ديال اللوز كنت محتاجاته، وهذاك الزيت هو اللي درته
انا كيف ما قلت لكم يعني كيعطي واحد النكهه حتى هو زوين، واخا ما كديروش اللوز اولا الكاوكاو ما كيكون متواجد عندكم، تقدروا تكتفيو بهذا بالزيت يعني اللي كنتو قليتو فيه شي حاجه اولا هو تخدموا به صافي. هو هادي شوفوا انا معايا مازال باقي لاغات خاصها هذاك، باقي عاد خاصها الزيت، خصني نزيد نضيف لها شويه. هي خصها كي تجمع في يديكم، كي تكوروها وتجمع في يديكم صافي. شفتوها مازال عاد خصها عاد كتزيدوها، شفتو مازال باقي عاد ما مقبوطاش مزيان في اليد. خصك كي تكوريها وتبالك ديك الكره ديالها جات معاك في السه صافي كتوقفي. شو هي باقيه كتفرتت. علاش قلت لكم يعني الا كانت كتكوروها وبقات كتفرتت ما كديروهاش، بالعكس خاصها حتى كتجمع في اليد. شفتوا اين فوا كتكوروها كتبقى كتفرتت. يعني كنزيدوا لها يعني عندنا 3 ديال الكيسان ديال الزيت. انا هنايا ضفت 2 كيسان ونص، غادي نزيد النص الاخر نتاع الزيت. خصها غير شويه ماشي بزاف باش تجمع لنا. يعني من الاحسن نزيدوا لها واحد النص باش كتبان لنا مزيان. انا هنايا يعني كنجرب باش تشوفوا كيفاش يعني كيفاش يعني خصها تكون. ما تزربوش فيها وتقولوا لا صافي راها مزيانه، لا بالعكس كتبقى تفرتت غير راسها. الا خليتوها قاصحه ما كتجيكمش كاع زوينه. يعني كنديرها معكم وكنعاود لها وكنعاود لها باش تبان لكم. يعني انا هنايا زدت واحد نص كاس صافي، وكنزيد كنخدمها. هذه هنايا كتجيني هي هذيك. هي حتى في العجنه ديالها راه كتبان لكم، اين فوا كتعجنوها كتبان لكم. صافي هي هذه، شوفوا كيفاش غادي تكون. ما كتعذبوش معاها نهائيا وفي السا كتوجد. ها هي شفتوا اين فوا كتخدم مزيان صافي. ها هي شفتوا كيفاش كتجي. خصها تجي على هذا الشكل هذا. اين فوا كتكوروها ها هي كنكورها ما كتفرتت ما والو، كتبقى هي صافي. ما كتضغطوش عليها بزاف باش ما تجيكمش عاوتاني دايره هابطه بزاف. اي شويه صافي ما كتكور وكتحطوها في الطاوه صافي. انا هنايا هاد الورق نتاع الطبخ كنت ديجا طيبت فيه يعني راه باين. صافي هنايا درت هذاك الاخر وكنبدي كنكور وكنحط هكا وكتضغطوا غير شويه ماشي بزاف باش تجيكم يعني زوينه وتجي مشقه وباينه وتجي مكوره يعني مزيان يعني حتى التشقاق ديالها كيجي باين. على هاد الطريقه كتكوروا ما تكوروش بزاف بحال على هاد الطريقه. الصبع كتلويو اللي لتحت هنا كتكون مسرحه، اللي لتحتانيه والفوقانيه بحال اللي كتجمعوا الصبع الكبير بحال اللي كتجمعوه. هانتوما شوفوا الطريقه اللي غادي نديرها باش تبان لكم. ها هي صافي شفتوا باش تبان لكم مزيان. بالنسبه خصكم تخليو المسافه ما بين الحبه والحبه لان هاد الزيت كتنفخ لان فيها الخماره. خصكم ديروا المسافه ما بين الحبه والحبه صافي.
بحال الا بغيتو توزنوا على حسب الميزان كي كتبغي تعبر بالميزان باش تجيكم مقاده، كديروا واحد المقدار ديال 23 22. صافي هنايا من بعد ما قديتها كامله وصوبتها وعدلتها هي هذه. صافي كندفعها للفرن. بالنسبه للفرن خصو يكون ساخن، وكديروا النار من الفوق، من الفوق نتاع الغريبه، ومن بعد عاد كتهبطوها كتطلعوها للفوق. في الاول كتكون لتحت، خص النار تكون من فوقها، ومن بعد عاد كنطلعوها للفوق باش كتجي تشق اكثر. هذا هو الشكل النهائي ديالها. كتشوفوا كيفاش كتجي مشقه وباينه، كتجي يعني روعه. هذا هو الشكل ديالها. نتمنى تعجبكم هذه الغريبه هذه حتى هي وتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. وكيف ما قلت لكم خص العافيه تكون من الفوق الغريبه، ومن بعد كنطلعوها للفوق. من بعد كتكون يعني العافيه فوق الغريبه، من بعد كنطلعوا الطاوه للفوق باش كتزيد تحمر من التحت. في الضربه الاولى كتهود لتحت، عاد كنطلعوها الفوق. صافي هي هذه باش كتزيد كتحمر. انا غادي نحل معكم وحيده وغادي تشوفوا التقرميشه اللي فيها. شوفوا كيفاش كتفرتت راسها، كتجي رائعه. ومن تبغيو تحيدوها ما تحيدوهاش تم يعني من الطاوه، كتخليوها تبرد غير واحد شويه، واحد 5 دقائق ولا، وكتبداو كتحيدوها. شوفوا كيفاش كتجي مفرته، كتجي روعه، كتجي زوينه بزاف هاد الغريبه هادي. نتمنى تعجبكم ان شاء الله يا ربي. وكنشكركم على الاشتراك في القناه بزاف بزاف بزاف، وعلى التعاليق ديالكم. كنشكركم بزاف وشكرا لكم. ونتمنى تزيدوا تدعموني في القناه ان شاء الله. شكرا لكم، وفي وصفة قادمة إن شاء الله. وشكرا لكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.